عليكم صالح رحال. بون بون سيت باسي نزيد نوريلكم تاني كور تاع المجبود. بون نوريلكم قبل دوزان واش لازملكم وكيفاش تبريباريو لا بياس تاعكم، ومن بعد نوريلكم كيفاش تبريباريو لا بياس تاعكم وكيفاش راح نخدمو. بون عندنا لو فيل هاوليك 3 اندور سا سوا دوري ولا ارجون بريفيرونس. باك واحد اللي يتعلم لازم له حاجه مليحه. فوالا هذا اينوكس بيان سور. هذه للشفا، هذه هي اللي نخدمو بها. البرا لازم تكون شويه خشينه. فوالا عندنا لو فيل، قلت لكم لو خيط. هذا لو فيل، انا نشري لو فيل تاع اللي يخدموا به صبابط. بون قلنا هادو سي دي بياس نجيبهم عند اللي يدير الفرد لو كوير، اللي يدير لي الكراكو تاعو ستان ديسيناتور ان ميم طون يدير لي الفرد. عندكم لصقه سي باتكس البيضه. عندكم رازوار بيان سور لازم تحطوا بالكم. عندكم لو كارطون انا نخدم دوبلي باش شغل سور دو سوبور. عندكم قاذيفه ولا لاسوا ولا فودان ولا ماشي بشروط يكون جديده. فوالا وعندكم انا عندي هديه ما نقدرش نستغنى عليها. كاين ناس ما تخدمش بها، بصح انا نخدم بها. فوالا هديه يعيطوا لها الطبله. كيفاش نيتيليزيوها؟ هاي لك. فوالا تحطيها ما بين رجليك. فوالا وتشد لا بياس للفوق. فوالا هذه عندها دي زاني عندي اللي كسبتها. هذه هي طبله. فوالا دوك نوريكم كيفاش تلصقوا الكارطون. هي نورمالمون الكارطون نديرو الكارطون ومن بعد نحكمو هاديه بلوتو هذا القاذيفه. انا عندي قاذيفه نفرشوا لها كاع يتيك الوسمو هذه كامل العالمين. نفرشوا لها الفينو. فوالا نيطاليوها باللصقه. فوالا هايليك. انا دوك نحي هذيك البرا ما تخزروش فيها باسكو كنت ندير في واحد لا بياس. فوالا هاي كيفاش درت لها كاع اللصقه. بون انا نزيد نلصق فوق بليتو فوق هذيك لا بياس. فوالا نلصقها مليح. بوني نوريكم برك هكذايا بوغ لو بروميير كور، ومن بعد بروشينمون باش نوريكم كيفاش توجدوا لا بياس ديالكم باش بروشينمون تكونوا واجدات. هذه هي. اون باك نحكم هاد لا بياس لا بلو سامبل واللي لازم تكون عريضه. نطاليها تاني باللصقه. راني نسيي ندير بيدي. يا نورمال تواسيو بيديكم ولا تواسيو بالكارط ولا حاجه اللي تسهل عليكم، بصح تجي فاصون بون متحطوش فوق القاذيفه. لا نقدر نميتريزي الحكايه بليتو نميتريزي تما باش ما نطاشيش باسكو فو با واحد ما يخدمش فوق القاذيفه باسكو تقدروا تطاشيوها. فوالا هذه هي كيفاش نلصقو نوجدو لا بياس تاعنا. ومن بعد نولو الخيط تاعنا. تحبوا تخدموا، انا نخدم 3 بوبين. فهمتوا؟ انا نخدم 3 بوبين. بعد نوريكم كي نبداو لا بياس ان شاء الله، نوريكم كيفاش تيليزيوها. فوالا او بيان يا رب العالمين هذيك لا بياس او بيان نلويه على الكارطون كيما هكذا نلويه عليه. فوالا دوك نوريكم كيفاش. فوالا نلويه على 3. نلوي الماكسيموم واش نقدر، ومن بعد يخدمني دي بارتي كبار، يخدمني شغل بياسات كبار. فوالا هذه هي.
عندكم قلت لكم النشفه، عندكم الخيط تاع الصبابط، عندكم باتكس البيضه، عندكم لي بياس تجيبهم عند الفراط، عندكم قاذيفه، الكارطون.